السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنحضروا واحد البسبوسه اللي كتجي بنينه ولذيذه. لتحضير البسبوسه ديالنا كنحتاجو 2 ديال البيضات، قشر حامضه كامله، كاس سنيده، 2 كيسان ديال السميده، وكاس ديال دقيق الفرن، ياغورت طبيعي، كاس من الحليب، وكاس من الزيت، وساشي ديال الفاني، وخميره حمرا وحده، كيس خميره. كنضربو البيض، كنضيفو عليه كيس ديال الفاني وقشور حامضة محكوكة، سكر، وكنخلطو مزيان ونضرب اليدين. كنضيفو الياغورت، وكنبقاو كنحركو او كنخلطو حتى كينسجمو مع بعضياتهم. كنضيفو الحليب، ومن بعد الزيت، صافي. وكنضيفو 2 كيسان ديال السميده رقيقه، وكاس ديال دقيق الابيض او دقيق الفرص، مع الخماره او الخميره الحلوه. صافي كنخلطو العناصر حتى كتندمج مع بعضياتها. كنجيبو مول المول اللي بغينا وكندهنوه بالزيت او الزبده، كنرشوه بالسميده باش ديال باش ما تلصقش لينا في المول. صافي كنزلو الخليط في المول ديالنا وكنديوها الفران ونخليوها طيب على درجة حرارة 180 درجة وهي دغيا كتوجد. في الوقت اللي كطيب فيه البسبوسه ديالنا كنوجدوا ليها السيرو. لتحضير هاد السيرو باش كنسقيوها كنحتاجو كاس ديال سنيده، 2 كيسان ديال الماء، ونص كاس ديال عصير الحامض. من بعد كنخلطوهم مزيان حتى كتذوب سنيده في هذاك الماء والحامض، وكنردوهم فوق النار كيطبخوا واحد 4 دقائق، يعني ماشي نخليوه حتى يولي يعجن، فقط كي ينسجموا بعضياتهم وكيعطيونا ان سيرو. صافي منين كطيب البسبوسه ديالنا نديرو فيها ثقب بالموس باش يدخل ليها السيرو كلها من الداخل، وكنبقاو كنخويو بشويه بشويه حتى كتشرب الكميه الاولى وكنزيدو الكميه الثانيه، ومن بعد كنزوقوها باي حاجه بغيتو، كاوكاو مهرمش اولا اللوز مهرمش اولا الكوك، اي حاجه كتبغيوها كتفضلوها ديروها. كانت هذه هي الشهوة ديال اليوم، كنتمنى انكم تجربوها وتعجبكم، وما تنساوش الى عجبكم الفيديو تبارطاجيوه مع صحابكم
وإلى أول مرة كتشوفي القناة مرحبا بك وديري سبسكرايب وزر الجرس. ودابا غنضرب لكم موعد في فيديو جديد. مع السلامة وإلى اللقاء.